خصهم بيئة سليمة، ما يجيش ويجيبوا لنا الميكروبات والعفن ديالهم ويربحوا الملاير على حساب الصحة ديال ولادنا. ولادنا تيموتوا، كيتوفاو، مخنوقين، بهايمنا تيموتوا، الفلاحة كتموت. إذا اللهم نموتوا كاملين ولا نعيشوا كاملين، هذه هي الرسالة ديالنا. إما نعيشوا ببيئة سليمة وحنا راضين باللي قسم الله يعني بالخبز والزيت، ولكن البيئة اللي هي بيئة سليمة راه غادي نموتوا عليها ولا نحياو عليها، لأننا حنا ميتين. اللهم نموتوا ورؤوسنا مرفوعين، وما نموتوش ورؤوسنا محنيين. هذه من جهة. من جهة ثانية المسؤولين اللي تحت النفوذ ديالهم لا تصيب الغيث، سواء المسؤولين ديال السلطة المحلية أو اللي تعتبروا راسهم منتخبين. واللي توصلت به البارح هو أن النائب الأول ديال الرئيس راه معنا هنايا سانع المشروع وتحتاج تيقلص لنا تحت الجلابة. ديجاج راه ما يمكنش انك تسانع على المشروع وجيت تحتج على المشروع. التناقض ما خصوش يكون، اما معنا حدا نقول حنا بو زبال، كون معنا حنا بو زبال، ولا بعد علينا صافي، لان المطالب ديالنا مشروعه وكل شيء كيتفضح. واش تنقولوا بالوثائق وبالادله القاطعه. رئيس الدائره مول الحواله والشويان والقصير رسالتنا ليه تا هو واضحه، تقاد ولا خوي البلاد وتقاد ولا خوي البلاد، تقاد ولا خوي البلاد، تقاد ولا خوي البلاد، تقاد ولا خوي البلاد. نقطة أخيرة، الناس اللي تيسيدوا في المياه العاكرة كنقولها هكذا، حنا ولا السكان ديال ولاد السبلغيت وناس مسالمين، المطالب ديالنا مشروعة، ما كنسعاوش لا لزعزعة الاستقرار ولا الفتنة ولا لأي شيء آخر. اللي عندو هذا البلان في راسو بلا ما يجي معنا حنايا، حنا عندنا مطلب واحد هو الحق في بيئة سليمة. اللي عنده شي أهداف خسيسة ولا دينية ما يجيش عندنا لهنا. على الحيف وعلى الضرر وعلى التلوث اللي تسبوا فيه كروش الحرام في المدينة. وقبل ما نتحدثوا على هذه الوقفة المناضلة ديال السكان ولا السبلغيت، لابد ما نعطيو إشارة عبارة عن تساؤل. اش يجرى في بن صالح؟ البارح كانوا الطاكسيات، والبارح مالي الماء والضوء، البارح بالليل المقصيين ديال دوار عبد العزيز، اليوم السوق. ملي كنجمعوا كاع هاد العناصر هادي، شكون اللي موراها واللي مستافد موراها؟ هما كروش الحرام، الناس اللي لاباس عليهم. بالتالي ان الدولة اللي كتدافع على البرجوازية العافنة ديالها وكتقتل وكتردم ولاد الشعب هي دولة فاشلة وما عندهاش البعد ديال المدى. ملي تنقولوا بان ولاد السبلغيت اللي فيها 4500 نسمة، واش غلبهم بيدق واحد؟ ماشي غلبهم بيدق واحد، ولكن هذاك البيدق موراه بيادق اخرين بيناتهم مصالح مشتركه اللي تأدي الثمن ديالها غالي. هو الفقير، هو المعدم اللي كينوض من 4 ديال الصباح من الكوري للفلان للسوق للدار بالكاتب، يعني كيضمن الخبز ديالو اليومي. كتجي واحد الحشره وكنقولها وكنتحمل المسؤوليه اللي مدعمه بالفساد ومدعمه برؤوس الفساد وبالسلطه، كتجي كتدوز علينا حنايا. حنا ماشي حشرات، حنا مواطنين شرفاء احرار. وهذاك الكوري ديال بيبي راه غادي ينقبكم نتوما، ما غينقبناش حنايا. حنا مول 4 أيام غادي نضيفوك بولاد السبلغيت إلى ما هربتي قبل ما تكمل 4 أيام. ريحة واضحة في كل شيء. فنحن في الجمعية المغربية لحقوق الإنسان الذي دائما نكون مع المقهورين والمحقورين، نكتنا في الدوار أكثر من أسبوع ولم نبته ليلة واحدة لشدة الرائحة وللقهر ولكل شيء. عار يا مسؤولين، عار يا مسؤولين، عار يا مسؤولين.
مسؤولين، فيجب عليكم أن تحترموا الإطار البيئي 99/12 وأنتم تعلمونه. أين هو 99/12 في دوار ولاد السي بالغيث؟ أين هو 99/12 الذي يعطي بيئة سليمة للساكنة؟ هذا عار كل عار أن نرى احتقانات مجانية ونحن في غنى عنها. المغرب سجل استثناء في الأمن، ولكن في دائرة بني موسى وفي بلدية بني موسى كلها احتقانات جماهيرية، كلها احتقانات من طرف مسؤولين ليسوا أكفاء بأن يكونوا في هذه المناصب. مرت من سوق السبت عدة رؤساء دوائر ولم نرى مثل هذا الشخص. هذا الشخص لأطراف الدائرة أيها الإخوة، ها أنتم تنظرون إليها حالتها من أشواك وحتى الطرق نيض فيها. عار كل عار أن نرى الإدارة في هذا الشكل، عار كل عار. وآخر الكلمة وأولها نقول لك إن ساكنة ولاد السي بالغيث يرفعون ناقوسا ويدقونه تاع الخطر. ناقوس الخطر ارفع عنا هذا الضرر، إننا لم نعد نتحمله ولو يوم واحد. ارفعوا عنا هذا الضرر ولم نعد نتحمله وليوم واحد. هذا عار، هذا عار.